من اشوف ابني يلعب ما يهمني اذا وقع وتوسخت هدومه، المهم عندي يقوم ويكمل لعب. مع تايت الغسيل مفيش مستحيل. لك عبودي، لك عزب عينك يا المسخم، ابن المسخمه هاي تسوي. تعال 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 يم البابا على المكتب، تعال. اجا شافت امي ودوني نروح. تلعب دعاب ليش يا ابن الفطيرة؟ اغسل انا الهدوم ويا الحصيرة. لك والله العظيم صار لي 4 ساعات انا اغسل هدوم، والقاك هنا منبطح لي 180 درجة، حتى بالسواتر ما ينبطحونيش بالكعبة. يمه صدق كذب، هي هاي هوايتي. لك ادري العالم تلعب طابة يصيروا لاعب ما طابة، يلعب شطرنج يصير لاعب ما شطرنج، انت تلعب دعاب وش يصير؟ فهمني؟ يمه قل لي شو استفاد من الدعاب تبعي هذا الليمن. وانت هم دباوع اللي هذا الليمن من يتقرموا على طيزك. تعال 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 جوا، ما اسوي لك شيء، تعال. يمه شو تفجر ليش؟ تدعم الجدر ما دمن؟ تعال تعال، شو عندي صور لك الا يموت. تعال تعال اعطيك اياه، تعال اعطيك. شو صار عندي؟ صدق كذب، هم غسيل هم تتلف، صدق كذب.